Oh, ich liebe dich. Oh. Ich auch. Ich auch, ich liebe dich. Ich auch تقول ich auch ich اي. Ich auch. Ach so, okay. Ach so ذبحوه مو بس اخصوه. هي مستقل بالحب وبتتمسخر على الحب. والله الحب حلو. الحب حلو للناس الحلوة، مو لك انت مخشة. ها؟ قلبي ترجع سكسكوا لهم تدوخونا. حط like انتي، حطي like، كلكم حطوا like. زعلان. تجوزت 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 تجوزت. لك خلص لا تزعل، الله ييسر لك. الله ييسر. تجوزت. ادعي لها. قدار يا زمن، قدار، قدار يا زمن، قدار. هلا يا ابو طلق، انت بتحبها ولا ما بتحبها؟ جرحوك يا ذيب، جرحوك. لك ما عاشي بدي يجرحك، ان شاء الله جرحي ولا جرحك. احبك انت من وين رايح. ليش؟ لا ليش ما ليش ما نحب بعض؟ ليش؟ يعني انت برايك نحب بعض؟ Hi Christmas. طيب طيب ابو طلق، هلا بنسال المتابع، بس بنسال المتابعين وبسال متابعينك لنشوف اذا قالوا نحب بعض نحب بعض. الاكثريه اذا اي والله ويع. الاقليه اذا قالوا لا يعني لا. نشوف اين هو الاقليه واين هو الاكثريه. الاكثريه عندي والكل يقول ايه. ليش متاكد انه الكل يقول ايه؟ بلكي ما عج ماني بلكي ماني عجبتهم. ايه لا ايه لا. ليش ما تحبين؟ طيب انت ايش بدك بالناس؟ كلام الناس لا بيودي ولا بيجيب. كله يكتب لا. يعني انت بدك ناس تيجي عندك تكتب ايه صح؟ ما تحلمين بيها هاي. ليش؟ لانه الناس اللي عندي يعجبوش ما يروحون. والله في منهم ايه، في منهم ايه، ايه لا لا ايه. واللي عندك شو يكتبوا اللي عندك؟ ايش قد بثك بيو؟ بثك ايش قد بيو؟ كم شخص؟ بس قبل ما نطلع مع بعض guest كان فيه يمكن 20، فيه ما فيه. طيب وهسه هسه؟ هسه 77. بدي بثها يصير 1000 والكل يكتب ايه. روحوا لي عليها 1000 شخص اكتبهم ايه. نخيتكم يا ربعي. شوفوا كلمة ايه. والله كفو، والله متابعينك كفو. متابعين يريد يجوزوني. نعم ايه ايه كلهم ايه. يعني عجبتكم عجبتكم العروس؟ شكرا استاذ. طلق ليش ابو طلق؟ ايه ايه ايه. طب احسك تريد تخبطها من الجوال. شو تحس؟ شكرا. يا 900. على كافة المتابعين انسحاب. انسحاب. لسه ما صاروا 1000 يا ابو طلق، ثواني لسه 941. والله انت مو قلت 1000؟ اي والله بعرسك، عرسك ما يصيرون 1000. ليش؟ اذا عرسي مع عرسك راح يجون الوف الالافات. لك ما احلى يسمعوا كلامك. اقسم بالله العظيم من هذا المنبر ومن هذا المكان ومن هذا البث بإنسانة بالبث أريد أقولها إنه أني أحبك، وهي تعرف حالها وجليلة هرج. ليش طيب؟ ليه هيك عم تعمل فيك هي؟ أحبها أحبها أحبها. أريد نسكافيه. يا ابو طلق انت ليش كل هالقد مستقل بالحب وبتتمسخر على الحب؟ والله الحب حلو. الحب حلو للناس الحلوة، مو لك انت مخشة. بس حلو الك، إلا مو حلو الك حلو. انا حكيت بشكل عام، انا ما حكيت الي او الك. يا حبيبتي انا وياكي ما نزبط للحب، احنا زبالين. ليش حشاي وحشاك؟ الحب بده ناس gentil، بده ناس راغية، بده ناس فاضية بالها، بده ناس تهتم بيه الداري، عرفتي؟ حب بده ناس فارقة، فارق يعني، بده واحد يحط راسه وينام الساعة 8 يقعد الصبح يغازل أحسن ما يروح على الشغل. مركزة معاي لوين أني تفكيري؟ اي مركزة. كأنه صفنتي بي، حبيتيني صح؟ اي. العمى ولا شفت أسهل من بنات التيك توك، بغمزة تطيح 5. ليش؟ ليش؟ على فكرة أنا مالي بنت التيك توك، أنا جديدة. قولي لي شنو أكثر شيء تحبينه بالشاب؟ أكثر شيء أحبه بالشاب؟ إيه. بلشت السمارة. سمارة؟ إيه. غير السمار، غير السمار. أسمر حبيبي حلو أثول مطفي. لا عيونه. بعين الحضن عيونه يكونوا هيك غامقين سود بيلمعوا. شعراته. شعراته. يا ويلي يا ويلي. تعرفين شنو أكثر شيء أحبه؟ تعرفين شنو أكثر شيء أحبه بالبنت؟ شو؟ صراحتها مع الإنسان مثلك. أي والله الحمد لله. أحب إعجابها الفوري مع الإنسان، لما تقول له كذا وكذا وكذا بتلميح بسيط وتحسسه إنه هو المقصد. بسطني، شوف جاء حكي كلام حلو بسطني. مين هذا؟ يا كلب يا خالد. حمي ها؟ قولها عيدها خزنة. طيب تخيلي أقول لك، تخيلي أقول لك أحبك بعد فترة من الزمن، شنو ردة فعلك؟ ما بعرف، وقت لما واحد بحكيها وبتكون جد الشغلة جدية، واحد ما بيعرف كيف رح يتصرف. يعني أنا من هون لوقتها ما بعرف رح شلون موقفي رح يكون، يعني ما بقدر أقول لك. طيب خرج تجين على تركيا أشوف موقفك هين شلونه؟ نعم؟ خرج تجين على تركيا أشوف موقفك، لازم يكون موقفك حلو. والله؟ والله تعالي على تركيا. إن شاء الله بجي. بس تعالي على تركيا، تعالي على تركيا نتجوز، ترجعين على تركيا لم شمل أبو طلق صار بألمانيا. لا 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 ليش؟ خالصة. اختي عم تقول انت نازل على طمع. على طمع؟ شنو على طمع؟ نازل لاجئ. طمع ايش؟ الطمع وين؟ ال Job Center يصرف علي، واذا قطع المصروف علي يقتلنا الجوع. ويوتيوبي ويوتيوب ويوتيوبي ادفع عليه ضرائب، واذا طقعت بالحمام ادفع ضريبه. شنو الطمع؟ الطمع وين؟ الطمع وين؟ وبعدين يزيد راتبكن، يقوم يجيك الراتب overtime. شو هذا overtime؟ overtime ب English. ما بتفهمي English؟ لا ما بفهم English، ما بحكي English، sorry. لما يكون sorry. ما تفهمي English ما تلزميني. Wow، Deutsch ما بيصير؟ ما تفهمي English ما تلزميني، لانه انا بدي مرتي تحكي 7 لغات. Wow، هاي ما بدك تلاقيها يا ابو طلق. موجودة. موجودة؟ سوزي. سوزي؟ ايوه. اخصو، okay. اخصو ذبحوه، مو بس اخصوه. هي لا توقف ابو طلق، لا توقف. قطة مذانه. انا ما بحكي غير 3 لغات. Okay. اللغة الأولى؟ اللغة الأولى كردي. كردي، يا واس nice. كردي كردي حلو. الثانية؟ عربي. حلو. الثالثة؟ ألماني. Ich liebe dich. Oh. Ich auch. Ich auch, ich liebe dich. ايش اخ؟ تقول ايش اخ؟ ايش اي؟ ايش اخ؟ يعني انا كمان. اوف، ايش يا يمه؟ اوه جلغمني. ايه احكي لنا كيفك انت؟ والله يا صديقتي اني من الله عز وجل بخير ومبسوط، والله ساتر علي ويا زيني ويا حالاتني، قاعد بمملكتي امير. تمام حلو، الله يهنيك. بس ناقصني ناقصني حيل أمير. زين. شو ناقصك؟ عيونك. عيوني؟ قلبي. ها؟ قلبي. الله عليم ايش قلت لمتابعينك واجيت رجعت لعندي. لا ما انا حصانتك، حصانتك ابو طلق، انا متابعتك متابعتك. جد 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 ما قلت لهم شيء ولا فصل عندي لحاله.